جبال ووديان شمال المغرب هناك أكثر من 100,000 فدان مخصصة لزراعة مخدر غير مشروع. يعني كل شيء معروف، يمكنك أن تدخل إلى GPS وترى المناطق الزراعية بكل وضوح. ينتج المغرب سنوياً أكثر من 1,000,000 كيلوغرام من الحشيش، يذهب معظمه إلى مقاهي أمستردام. تهريب المخدرات لعبة خطرة، قد تكون عوائده هائلة ولكنه خطر. And then one day they put me in prison in Thailand with a chain, and then you start to think. لكن شغف أوروبا الجامح بالقنب يحكم على فلاحين مغاربة بحياة من الفقر والخوف. بوحدها اللي سالكه كيعرفها كل واحد. هذه الزراعات بحال نقولوا حنا عبيد في بلادنا. في هذه الأثناء تنفق دول العالم المليارات لمكافحة التهريب دون جدوى. المغرب واحد من أهم الوجهات السياحية في العالم. يأتي الملايين إلى هنا كل عام منجذبين لثقافتها الغنية والشمس وجمال الطبيعة. تعرف شفشاون في أعالي جبال شمال المغرب بالمدينة الزرقاء، وتوجد سياحة من نوع آخر لأن تدخين القنب يجري هنا في العلن، ويأتي مدخنوه ليجربوا ما يصفونه بأفضل مخدر في العالم ومن المصدر مباشرة. هذا رغم أن تدخينه محظور في المغرب كمعظم دول العالم. إذن كيف تتم زراعته وبيعه وتدخينه بحرية هنا؟ جئت لأتحرى جذور هذه التناقضات. تقع شفشاون على حافة موطن القنب المغربي منطقة الريف. محمد أعبوت صحفي محلي وناشط في حقوق الإنسان ويعرف المنطقة جيداً. يعني كل شيء معروف، يمكنك أن تدخل إلى GPS وترى المناطق الزراعية بكل وضوح. يعني لا شيء مخفي، يجب على الدولة أن تتدخل. يزرع الحشيش علناً بجانب الطريق تماماً، ولكن ليس كله مغربياً أصلياً، ففي هذه الأيام بعض البذور مستوردة. على ما أعتقد هنا بذور كريكيتال أو ما تعرف بأمنيزيا. الفلاح على ما يبدو أن له قطعة صغيرة، يعني لو تخيلتم أن هذه القطعة كلها هي صغيرة ممكن أن تعطي على ما أعتقد 100 كيلو من الكيف، تساوي حوالي كيلوغرامين من الحشيش. الحشيش هو المادة الصمغية المركزة من نبتة القنب يتم ضغطها في كتلة. لكن الكمية هنا ضعيفة، فقط ما يحتاجه السياح. يعني في الغالب المنتوجات التي يتم زرعها هنا، يعني الكيف الذي يتم زرعه هنا فقط يستهلكه السياح الذين يزورون إقليم الشاون. يعني هذه مساحات صغيرة وضئيلة جدا. منذ أكثر من قرن والفلاحون هنا يزرعون هذه النبتة التي يسمونها الكيف في تربة فقيرة لا تصلح لشيء آخر. على غرار باقي المناطق التي تكون أراضي شاسعة وكبيرة ويتم تصدير هذا المنتوج. الآن بدأ مستثمرون أوروبيون غير قانونيين بتزويد فلاحي الأراضي المنخفضة ببذور معدة وراثياً لتحسين المحصول وزيادة قوته. المغرب هو المصدر الأول للحشيش في العالم، وتجد مئات الأطنان منه طريقها إلى أوروبا سنوياً. تقوم بالتجارة هناك من؟ المغاربة أغلبهم أوروبيين. من يقوم بالتعديل الجيني على البذور هم الأوروبيين. من يقوم ببيع البذور للفلاحون هم الأوروبيين. صحيح أن القنب ممنوع في المغرب، ولكني أراهم يزرعونه في كافة أنحاء الريف، ويصعب التصديق أن السلطات لا تعلم بذلك. لكن الحكومة المغربية
تنفق الملايين على مكافحة تهريب الحشيش، وهذه أولى التناقضات الكثيرة التي وجدتها على طريق تعقب الحشيش. ميناء طنجة هو أحد أكثر موانئ أفريقيا ازدحاماً، وتصدر منه ملايين الشحنات من البضائع المشروعة، ولذا لا يصعب إخفاء الحشيش فيها. I'm at Tanja Port with the Moroccan police and they're going to show us how they check for hash and other kinds of contraband. تقول سلطات الميناء إنها تضيق الخناق على المهربين. أخبروني أنهم يمسحون ويفتشون سيارات 7 ملايين شخص يمرون من هنا سنوياً. وكل واحدة من الشاحنات 700,000 التي تعبر تمر من جهاز المسح العملاق هذا. العميد نور الدين الطرفاي قائد شرطة الميناء يأخذني في جولة فيه. هذه هنا نقطة ثانية ديال المراقبة بالنسبة للشاحنات اللي كيدوزوا سكانر. إذا كان عنده شي ملاحظات يوجهوهم رسلوهم الغرفة ديال المراقبة الفوق كيوجهوا الشاحنة بأن الشاحنة خصها تفتيش إضافي. في عام 2017 ذكرت الشرطة المغربية أنها صادرت 117 طناً من راتنج القنب، وأخبروني أنهم ينتصرون في الحرب على المهربين. ما هي أكبر كمية من المخدرات اللي عندنا مجموعة ديال يعني كل سنة كتكون واحد مجموعة ديال الكميات. كانت واحد السنة 6 طن، كانت عندنا يعني كاينه 13 طن اللي كانت مؤخرا في بدايه السنه. كاين يعني 13 طن وكانت بقيه من اي مخدر الحشيش 13 طن، وكانت البقيه ديالها كان تم الايقاف ديالها في مدينه طنجه اللي هي اللي عطات المجموع ديال 28 طن. يعني لان الشاحنات كبار كيقدروا يكون فيهم يعني كيتم ضبط شحنات كبيره. الشرطة تبدو فخورة بالكميات التي تصادرها، وتنتشر قصص نجاحاتها محلياً على نطاق واسع. والصورة التي قدمتها لي هي قوة شرطة تمتلك موارد متطورة للغاية، تمارس دورها في الحرب العالمية على المخدرات. يبعد الشريط الجنوبي لإسبانيا عن طنجة 14 كيلومتراً فقط. تجوب زوارق خفر السواحل الإسباني مضيق جبل طارق كل ليلة لاعتراض المهربين. يتجنب المهربون الموانئ الرئيسية وينقلون شحناتهم بقوارب سريعة إلى أماكن على الساحل بعيدة عن المراقبة. قبيل شروق الشمس رافقت الشرطة الإسبانية. تدربت قوة التدخل السريع أساساً على التعامل مع الإرهابيين، ولكنها الآن تحارب المهربين بسبب تصاعد أعمال العنف التي يقومون بها في جنوب إسبانيا. تلقوا إخباراً بمكان بعض كبار المهربين. It's 7 o'clock in the morning and we're with the Guardia Civil on the way to raid 2 houses where they suspect hash is being stored. أنا في طريقي مع الملازم أبراهام. شنت وحدته حتى الآن 3 مداهمات هذا الأسبوع. هناك 3 أخرى ستجري اليوم. Reventado varias casas encontrando hachís. Y aquí vamos, sobre todo vamos a intentar a coger los cabecillas. هذا منزل أسرة المشتبه فيه الرئيسي.
Tranquila, tranquila. ¿Hay alguien más? ¿Hay más? ¿Seguimos otros camas? Tranquila, tranquila, tranquila. I saw when they knocked down the door there was a woman with a baby. You know, I was shocked to see that, you know? Sí, es difícil encontrarte una mujer con un bebé en los brazos, pero previamente se le había avisado para que se alejara. Why are the officers so heavily armed? Estamos luchando con un crimen organizado. Son narcotraficantes y muchos de ellos están bien armados. Tenemos que ir con un dispositivo de seguridad alto y fuerte, porque no sabemos qué podemos encontrarnos cuando rompamos una puerta. They didn't find anything here, and I'm still not sure why not. Maybe it was bad intelligence, so I don't know, but we're going to go see what's happening at the next raid. المداهمات تحدث في وقت واحد كي لا يخبر أي مشتبه فيه الآخرين. So there's 19 guys here, and they're a mixture of Moroccan and Spanish guys. They landed by boat, came in here. They didn't have any weapons. Ayer tuvimos conocimiento de un posible alijo de una goma hachís. Bueno, después de trabajar toda la noche, pues naturalmente tuvimos que seguir trabajando, que tenemos más servicios. Y esta mañana lo que se ha procedido, lo que se ha visto, es que la goma que anoche estuvo alojando, que hemos detectado 20 personas que han bajado de la goma, que se han alojado y se han ocultado en un domicilio y que hemos cercado y hemos procedido a su detención. حسب ما تقوله الشرطة هناك ما لا يقل عن 30 عصابة تنشط في المنطقة ينخرط فيها أكثر من 3000 بشكل مباشر. يريد الملازم أبراهام أن يريني نتائج المداهمة. في هذه الغرفة المنيعة هناك طنان من الحشيش. سيتم الاحتفاظ بهما كدليل إدانة ثم إتلافهما. Wow, that's so much, huh? So this is 2,000 kilos of hashish that was seized this morning. Each of these markings designates which supplier inside Morocco it comes from. في شوارع أوروبا يمكن أن تصل قيمة هذا الحشيش إلى 16 مليون يورو. So is this a huge bust? Sí, no es tampoco de lo más que se ha podido intervenir, pero es una operación buena. اعترضت الشرطة الإسبانية في العام الماضي أكبر من هذه الكمية ب70 مرة، أي 140 طناً، بعدما أعلن وزير الداخلية شن حرب جديدة على المخدرات. قال إن مهربي المخدرات كانوا يهددون بتحويل المنطقة إلى أرض لا تخضع للقانون. في العامين الماضيين أودى العنف الناجم عن المخدرات بحياة 6 من أفراد العصابات وشرطي وحتى طفل اصطدم به زورق مخدرات. أصبح الوضع غير محتمل للسكان المحليين. فرانسيسكو مينا هو رئيس مجموعة منظمات لمكافحة تهريب المخدرات في جنوب إسبانيا. El contrabando entre el campo de Gibraltar, entre España y Gibraltar, fundamentalmente por la diferencia de precio en cuestiones como el café, el azúcar o el tabaco, pues hasta de penicilina. Una vez que se crearon diferentes estructuras que se dedicaban a traer tabaco con embarcaciones desde Gibraltar, pues descubrieron que el negocio podía ser mucho más rentable si en vez de traer tabaco trajeran, en este caso, hachís. يطالب السكان المحليون بالحماية، لذا قامت الحكومة ببناء حاجز. Ese es el río Guadarranque. Esto es una obra que ejecutó el gobierno de España con una inversión de 231.000 euros y que lleva 2 años funcionando. Y por aquí, constantemente por este río, entraban y salían embarcaciones
en unos casos cargadas de hachís para desembarcarlas dentro de los narcoembarcaderos, grabado hace 2 veranos, justamente antes de que pusieran la barrera. A plena luz del día, con las playas llenas de gente, de familias, no le importaba, efectivamente, no le importaba. Caro total, y no le importaba el entrar con la embarcación y poner en riesgo incluso a las personas que se estaban bañando en ese momento. A ver, a la gente honrada del campo de Gibraltar, que es la mayoría de la población, el narcotráfico no le genera ningún beneficio. Una persona que, como hemos visto en el vídeo, que lleva una narcolancha y es un buen piloto de narcolancha, puede ganar en un transporte de droga de Marruecos aquí aproximadamente 30.000 euros en cada transporte. Las personas que transportan luego la droga desde la playa pueden ganar entre 3.000 y 4.000 euros por cada operación. Quien la transporta en el vehículo, la droga, puede ganar entre 10.000 y 12.000 euros. إذن يحقق بعض الناس ثراء من الحشيش المغربي. الحاجز يمنع تفريغ المخدرات هنا فقط، لكن أمام المهربين مئات الأميال من الساحل تحت تصرفهم. سمعت بمكان تنزل فيه الزوارق من المغرب عدة مرات في الأسبوع. في صباح اليوم التالي توجهت إلى هناك. This beach here has been described to us as the hot zone. Boats arrive, are unloaded into cars before disappearing into the local neighbourhood. You can see the Thai trucks across the beach. أظهرت لقطات هاتف جوال حديثة سهولة عمل العصابات هنا وفي وضح النهار. إذن رغم إعلان إسبانيا حرباً جديدة على المخدرات، يبدو أن بوابة المهربين نحو أوروبا لا تزال مفتوحة على مصراعيها. يبدو الأمر سهلاً للغاية ويذكرني بما رأيته في المغرب، فهو يجري في العلن وقلة قليلة فقط يسجنون، ولكن هناك فارق واحد كبير لا يمكن إغفاله. هنا في الريف المغربي لا ينعم الفلاحون بالرخاء. هذه كتامة تبدو متهدمة، ورغم ذلك فهي موطن لأكثر حشيش مرغوب فيه في العالم. ليست المكان الذي يجذب انتباه وسائل الإعلام. الناس يرتابون من الصحفيين الأجانب، والفلاحون المحليون لا يرغبون بالحديث. قام محمد أعبوت لسنوات بحملة للمطالبة بحقوقهم الاجتماعية والاقتصادية، ووافق على التصوير معهم بالنيابة عنه. أنا ما بغيتوش على كيف كان عندي البديل ديالو، أنا ما كندير منه والو. راه مدخم هنا كيدخل مني ولد الفرنك بالدرع، راه 6 العيال باش غتعيشوا. جبرت أنا البديل وجبرت فيها غنمشي نخدم وندبر الطريق الخبز، ما بقاش أنا في هذه البلاد هذه. داك الناس اللي كيشريو منك زعما العلاقه ديك مزيانه معاهم ولا كيغشوا؟ دابا هذوك الناس ماشي كل عام شكون كيشري مني. حنا كنكونوا مزيرين، خصنا غير نبيعوا باش نجيبوا خنشه الطحين، باش نجيبوا البوطه، باش نتسخروا العيال. دابا مثلا اخر يتسخر لولادو واخر ما يتسخرش، راه كتجي صعيب. وكنقرطوها باش ما كان، باش نمشيو نتسخروا لولادنا. عندما نقول جبال الريف فهي ليس لها بديل اقتصادي، فهي تقوم وتقتات من هذه الزراعة، ليس لها بديل اقتصادي نهائيا. جار يزرع الكيف، جاره الآخر يزرع، والجار الآخر كذلك، وهي تذهب وهكذا كأنه ورم وهو ينتشر. تعترف الحكومة المغربية بأن ما يقرب من 1,000,000 شخص في الريف يعيشون بشكل مباشر على زراعة القنب. البدائل أمامهم محدودة، فقلة من المحاصيل يمكن زراعتها في هذه الأراضي القاحلة. عالية شوية، الارتفاع ديالها 1600 متر فوق سطح البحر، ونظرا مثلا لعدة تجارب ما نجحت فيها حتى شي تجربة فلاحية غير النبتة اللي كيزرعوا هاد الناس في هذه المنطقة. المستفيد الوحيد اللي كيستافدوه هما الأباطرة، كيعرفها كل واحد. هاد الزراعات بحال نقولوا حنا عبيد في بلادنا،
هناك آلية سيطرة قوية تكبح الناس هنا، فقد صدر أكثر من 40,000 أمر إلقاء قبض على مزارعي القنب. لأنه بحال عندك سراح مؤقت، كتعيش واحد الحياة ماشي ذو اطمئنان، ما مطمئنش أنت على المستقبل ديالك ولا على حياتك ولا على أولادك ولا. الفلاح دائما بين المطرقة والسندان. تنفذ الشرطة أوامر الاعتقال، لكن الأوامر صادرة عن المندوبية السامية للمياه والغابات. غابوية هائلة في هذه المناطق، يعني كان من الممكن أنها تستغل في أشياء أخرى كسياحة أو كأشياء أخرى، لكن للأسف هناك اجتياح من طرف الفلاحين على ظهر الغابة. بل أكثر من هذا، هناك حفر آبار، يعني المياه الجوفية، تم استغلال تقريبا كل المياه الجوفية وليس المياه السطحية فقط. عملياً لا تؤدي الكثير من الأوامر إلى اعتقالات، لكن التهديد قائم: ادفع رشوة أو السجن. كيجي عندك المياه والغابة كيدير لك بروسي ديال 4000 درهم 5000 درهم وانت ما على بالكش، يعني خصك تخلصوا ولا تمشي للحبس، وبزاف ديال الناس مشاو للحبس على هذه القضية، ودابا أنا عندي 4 ديال البروسيات. واش كاين شي ناس كيطلبوا منكم الرشوة باش يبعدوا عليكم بحال المياه والغابة المقدم شي حاجة؟ هذا المخزن كامل الأغلبية منهم كيطالب لك بالرشوة باش عادي يبعد عليك. ربما 25% من سكان تلك المناطق كلهم متابعين قضائيا أو لهم متابعات قضائية في هذه القضية في زراعة الكيف. نتيجة لذلك يجبر العديد من الفلاحين على العيش في الخفاء، مما قد تكون له عواقب خطيرة عليهم وعلى عائلاتهم. عدد ديال الناس هنا مخبعين هنايا ما كيوصلوش يساقلوا عليهم زراعة القنب، وولادهم ما مسجلينش. علاش؟ لاكارت عنده مقاضيه، هو ما كيقدرش يمشي يعدلها باش يجدها باش يعدل الحمدانيه، وإلا مشى دفع يشدوه يبونتيوه يسيبوا عليه لاشورشي ديال زراعة القنب، ما كيقراوش، ما عندوش الدفتر الحمدانيه، كيكبر ما يوصلش مكان، اما يطلع هذا امي. فهو مسارع خارج القانون وايضا فقير ومحروم من شروطه الانسانيه والحقوق الاجتماعيه. إفادات الفلاحين صادمة، وهي بعيدة عن تصوري عن مجرمين يحققون ثراء. من خلال ما رأيته تعيش العائلات التي تزرع هذا المخدر المربح للغاية في فقر وعزلة وخوف. في العاصمة المغربية الرباط آمل في معرفة لماذا حكم على الكثير من الناس في منطقة الريف بالعيش خارج القانون. أنا في طريقي لأقوى منظمة شرطة، الأمن الوطني. This is the headquarters of Moroccan National Security, and I'm about to meet the head of the anti-narcotics unit. يعمل عبد الرحيم حبيب في مكافحة المخدرات منذ 13 عاماً. سألته عن العدد الهائل من مذكرات التوقيف التي صدرت بحق الفلاحين. كاين مجموعة من الأشخاص، كاين عدد كبير ديال الأشخاص اللي حنا ما عندناش حنا 40,000 ولا 50. ليش نقول لك واش 40 ولا 50؟ ما عنديش لو شيفر تحت من يدي. انا جينيرالمون تيقول لك بالنسبه تيقول لك لو ترافيك عندنا بزاف، بالنسبه للاشخاص الاخرين حتى هما يقدروا يكونوا، ولكن يقدروا يدخلوهم حتى في لو ترافيك. هذاك الشيء تقول لك حنا المذكرات البحث اون بو با فوار مثلا لو بغوا اكزاكت ديالهم بارابور لا كولتور ولا برودكسيون. كيف تتعامل الشرطة مع الذين يزرعون القنب الهندي؟ في غالب الأحيان أشخاص عندهم احتياجات ويلجؤون إلى هذا الإنتاج وهذه الزراعة، وهذا لا يمنع بأن الإنتاج والزراعة مخدر القنب الهندي هو عمل مجرم من طرف القانون المغربي. فيما يتعلق بتجار المخدرات الذين هم أكبر المستفيدين من هذا الإنتاج ومن هذا التهريب،
هاد الاشخاص يعتبرون من افراد الشبكه الاجراميه المنظمه، ويتم القيام بمجموعه من الاجراءات من اجل القاء القبض عليهم. بالنسبه للتهريب الدولي لمخدر القنب الهندي عن طريق المسالك البحريه، فهو يشكل هاجس ويشكل مشكل كبير بالنسبه للسلطات المغربيه وكذلك للسلطات الاوروبيه، على اساس ان هناك مجموعه من الاكراهات التي تصب في صالح المهربين لهذه المخدرات على الصعيد الدولي. من بين هذه الاكراهات كما نعلم ان المغرب عنده واجهتين بحريتين يبلغ الطول ديالها 3500 كيلومتر، وبالنسبه لمراقبه هذه الطرق البحريه ولا المنافذ البحريه فهو صعب جدا، لكي لا نقول انه مستحيل. لا يبدو لي منطقيا كيف تتعامل السلطات المغربية مع زراعة القنب، فهي تعترف بأن ليس أمام الفلاحين خيار آخر، ورغم ذلك تجعل الآلاف يعيشون كهاربين من القانون. أمستردام، المدينة التي تخطر في البال عندما يتم الحديث عن المخدرات. الحشيش هنا تجارة كبيرة، تكتظ الشوارع بالسياح، وهناك رائحة مميزة في الهواء. فعلياً القنب غير قانوني هنا في هولندا، ولكن هناك تساهل في بيعه وهو متوفر بكثرة في المقاهي. أريد أن أعرف كيف تقطع المخدرات التي تدخن هنا 3000 كيلومتر في رحلتها من المغرب. تقدر الصحافة الهولندية دخل المقاهي بمليار يورو سنوياً. هذه كمية كبيرة من الحشيش. في قائمة المحل وجدت اسماً مألوفاً، كتام ذهبي، من المدينة التي زرتها في وسط الريف. Could we see some Katama gold? This is the Katama gold. Fantastic. And it's grown from only one plant. How much is a gram of Katama gold? The price is on the menu. So we have Katama gold, and it is €8.50 for a gram. في كتامة يحصل الفلاحون على 3 سنتات عن هذه القطعة الصغيرة جداً. هذا أقل من 1% من سعرها هنا. It says here, mellow body buzz, 3 out of 5 stars. What does that mean if it has... The stars is the rating from internet. Can I have a gram of the Oriental Kush cookie, please? How often do you smoke? Is it like a glass of wine every evening, or is it like during the day, or like how is it part of your... I smoke every day, but if I have a busy day at work, I smoke less, and if I have nothing to do, I can smoke a little more. I'll have the Super Silver Strawberry. Delicious. I use it every day. Then I start smoking at the end of the day in the afternoon, and then smoke at night and use cannabis oils. هناك حوالي 250 مقهى في أمستردام. هذا بالتأكيد هو الوجه المقبول لهذه الصناعة. حتى أن ماركة أمستردام جيناتكس لديها ناطقة باسمها، ميليس. As a coffee shop, you are only allowed to sell hashish, weed, and space cake. The transportation is not allowed. Stocking is not allowed. Growing is not allowed. You can buy per person 5 grams maximum, and we can have a total stock of 500 grams. So all together, space cake, pre-rolled, weed, hashish, it's a maximum of 500 grams. So let me get this straight. It's legal for me to walk into the shop and buy 5 grams of hash, but for the very same shop, they struggle to legally purchase it. They can't legally purchase it on a big scale. Yes, that's true. It's not legal. But then that's a lot of money and a lot of business leaving a legal system and going into a murky system, right?
Yes, basically. And the most ideal situation for us should be that we could grow our own products legally. Yeah. All right, so this is the Hall of Fame. This is the trophy cabinet. We're super proud of course. Okay. We have a seed line, and this seed line is also grown in, for example, Morocco. The growers have these seeds, they cultivate the seeds, make hashish, and the end products is available in our coffee shops. So how close is your relationship with Moroccan farmers? Maybe in the future we could tell you way more about the relationships in this business, but for now, yeah, we can be that open as we want to be. حسب كلام ميليس، بعض المقاهي لديها بالفعل علاقات مباشرة مع الفلاحين في المغرب، وهم يزرعون حسب الطلب. ورغم عدم سماح القانون باستيراد الحشيش من المغرب، فإن المال الغربي يحدث ثورة في إنتاج القنب في الريف. لقد أنزلوه من قمم الجبال وأدخلوا فصائل جديدة أقوى عليه. زراعة الكيف تعرف تطورا، لم تصبح منحصرة في تلك البساطة التي كان يقوم بها الفلاح البسيط. خصوصا أنه ظهر هناك مستثمرين كبار يقومون باكتراء الأراضي في هذه المناطق التي عرف التوسع، أغلبهم من جنسية إسبانية وفرنسية وهولندية. يقومون باكتراء أراضي بأثمنة جد مناسبة بالنسبة للفلاح الذي يقوم بزراعة الخضروات، ويقومون بزراعة بذور معدلة جينيا ومعدلة خصيصا لتلك المناطق، لأن في السابق كانت الجودة تكون فقط في جبال الريف، لكن الآن قاموا بتعديلها جينيا لتناسب تلك المناطق رغم أنها في السهول. بما أنها في السهول الماء موجود، يعني أكثر من الجبال، الماء في الأنهار والسدود يعني الماء موجود. قاموا بالاستثمار فيها، وأيضا يقومون باستعمال مواد عضوية، مواد كيماوية لإعطاء إنتاج أكثر. فهم لا تهمهم الأرض سواء كانت مواد كيماوية أو كيفما كانت، لكن كل ما يهمهم هو الإنتاج أكثر، يعني يكون الإنتاج مضاعف تقريبا بالنسبة للزراعة العادية، يكون إنتاج مضاعف ل10 مرات. هذه الزراعة على نطاق واسع تدمر الفلاحين الفقراء في قمم التلال، فهم لا يستطيعون المنافسة. لهذا أصبحت تلك المناطق التي هي تاريخية تزرع الكيف، يعني من 1900 وهي تزرع الكيف، أصبحت هي الأكثر فقراً في مناطق زراعة الكيف. حسب ما يقوله محمد، لدى هؤلاء اللاعبين الكبار معارف قوية. يعني علاقة التاجر مع السلطة ليست هي نفسها علاقة الفلاح البسيط مع السلطة، وفي الغالب التاجر تكون له نفوذ سياسية تدافع عنه، تحرس مصالحه، يعني دائما له نفوذ كبيرة ترعى مصلحته. يعني تبقى ربما هناك رشاوي، ربما هناك أمور لا نعرفها، لكن هناك هم يعرفون كيف يوصلون بضاعتهم، هم يعرفون كيف يستخرجونها من تلك المناطق لأنها محاصرة جدا بالأمن. هذه ليست المرة الأولى التي أسمع فيها عن مسؤولين مغاربة يتلقون رشاوى عن دورهم في التهريب. أنا ذاهب إلى مليلة للقاء رجل اطلع على هذا الأمر من الداخل. مليلة هي من مخلفات أيام الاستعمار، تقع في شمال غرب الساحل المغربي، ولكنها أرض إسبانية لها وضع استثنائي. هنا تكاد تلتقي قارتان. العديد من طالبي اللجوء ينطلقون من هنا أملاً في العبور من أفريقيا إلى أوروبا. هؤلاء المغاربة في زيارة ليوم واحد فقط، يشترون بضائع من السوق الحرة ليبيعوها في مناطقهم. We're here at Seti, which is a camp for asylum seekers here in European territory. So we're in Spain, even though we're on the north coast of Morocco. There's roughly about 1,000 asylum seekers from all over Africa and the Middle East. We were about to meet Mohamed Khalali. كان محمد يعمل مخبراً بأجر، يجمع معلومات لصالح وزارة الداخلية المغربية. أنا لاجئ سياسي، كنت أشتغل مع الدولة ودفعت استقالتي بسبب الخروقات التي ترتكبها، وتم إدخالي إلى السجن كون فضحت مجموعة
من رجال الأمن الذي يتعاطون المخدرات. تركت كل شيء، منزلي، عائلتي، أحبابي، أصدقائي. تعيش أسرة محمد على بعد 14 كيلومترا فقط من هنا، ولكنها كما لو كانت تعيش في القمر، فهو يعلم بأنه لن يستطيع العودة أبداً. كان يعيش قرب الساحل ويستطيع مشاهدة مهربي المخدرات في زوارقهم. نعم، من المنزل، العمارة التي كنت أسكن فيها، عندما تصعد إلى الفوق ترى مباشرة الزوارق. مثلا ترى الزوارق هناك، أو مثلا كنا نرى ذلك شيء عادي. كون ترعرعنا في ذلك المنظر. لو أتى شخص غريب. قدم محمد مزاعم مقلقة عن أيامه في وزارة الداخلية. فأنا عملت من سنة 2010 إلى سنة 2016. كانت لدي علاقة وطيدة مع مجموعة من رجال الشرطة. كنت أذهب لاقتناء الكوكايين لصالحهم، كون كانوا يخافون من تصويرهم. مثلا إذا قاموا بإيقاف شخص بحوزته كيلو جرام من الكوكايين، يأخذون 800 جرام أو 700 ويقومون تخليط الباقي. أحد التجار كان يتفق مع رجال الشرطة، يسلمونه السيارة ويعطونه ثمن لاقتناء المخدرات الرخيصة، ثم يقومون بالقبض عليه لابتزاز تجار مدينة الناظور، وضع اسمهم في المسطرة المرجعية بتهمة الإتجار في المخدرات، أي ضمن الأشخاص المبحوث عنهم عن طريق المخدرات وهم لم يسبقوا المتاجرة فيها، مع أن الأشخاص الذين يتاجرون في المخدرات بالفعل هم مسؤولو الدولة والمتعاونين معهم، لا يتم القبض عليهم. لولا تساهل الدولة على المخدرات لما تواجدت أو لما كانت هناك إتجار دولي في المخدرات. يصعب التأكد من صحة مزاعم محمد بوجود فساد منظم، ولكنني اكتشفت قضية قانونية تسلط الضوء على علاقات بين مسؤول مغربي وتجارة المخدرات. وفي هولندا أدين عدد من مهربي المخدرات المغاربة، بعضهم له علاقات مع مسؤولين سياسيين كبار. These are confidential court documents obtained by the BBC, and they contain details of one of the biggest hash busts in the Netherlands in recent years. Normally in the Dutch legal system, names aren't revealed publicly, but what's significant about these documents is that they identify the two main culprits, Khalid Bishroui and Ahmed Shelhi. So there's an estimation here that the gang traded at least 60,000 kilos of hashish. We've got a list of high-end sports cars, properties across Europe, bank accounts with millions of euros in. This is what an international drugs trafficking ring looks like. طالعنا قضية البشروي، ووفقاً لوثائق المحكمة أدين بغسيل أموال بقيمة 9 ملايين يورو. الهولنديون يسمونها قضية سبرينغ كان. فيم فان ديبو صحفي تابع القضية عن كثب. Spring Khan case is a very big hash trafficking case, 65,000 kilos. It's one of the biggest deals we had in the Netherlands in the past 20 years. And there were 2 transports seized, thousands of kilos involved in a very professionally operated organization. So I would say it was a big case. حكم على خالد البشروي بالسجن لمدة 4 سنوات، لكنه لم يمضي يوماً واحداً في السجن. لا توجد اتفاقية تسليم مجرمين بين هولندا والمغرب، ولذا استطاع أن يعيش بحرية في منتجع سياحي يسمى الحسيمة. إنه رجل أعمال معروف هنا،
حتى أنه يتبوأ منصباً عاماً كمدير للسياحة المحلية. ولكن يعني كنتمناو ان شاء الله باش غادي يكون مزيان ابارتيغ دو 15 لان الناس ديال اوروبا راه داروا العطله ديالهم، غادي تبدا العطله ديالهم ابارتيغ دو 15. ها هو يروج للمنتجع، لا يتحدث عن خلفيته، غسل أموال لعصابة مخدرات دولية. Now that we know that Khalid Bashroui is a public official in the city of Al Hoceima, does that surprise you that this gang could be connected to corruption in Morocco? No, I know from other cases that there had been ties between criminality and public officials in Morocco. يستأنف خالد البشروي الآن قرار المحكمة. أردت مناقشة ذلك معه، ولكن لا هو ولا محاميه رغبا بالتعليق. ولكن أدين 17 آخرون في قضية سبرينكان، ودخل عدد منهم السجن. يان هين كويبر محام دافع عن أحدهم، ويقول إن المحاكم الهولندية تعتبر دفع المهربين رشاوى لمسؤولين أمراً عادياً. One of my clients, the Justice Department wanted 500 million guilders to take back because they said you earned 500 million guilders with your hash transports and your selling. So we want to take away those 500 million guilders. So we told the court that my client had to pay off a lot of authorities in Morocco, in Spain, everywhere. And the court said, okay, we take that away from the 500 million because that's reliable. So even the Dutch courts take into account that criminals who smuggle have to pay everybody to get the drugs in Holland. Also the authorities in Morocco or Spain or whatever. It's normal. Keeps you busy as well. Yeah, not anymore, because there's no money for the police to investigate hash case. At this moment, I don't have one hash case, because the government makes decisions to choose what we do to investigate, and that's not hash. So I have coke and I have murder, I have everything, but no hash. So do you think that the legal environment here in the Netherlands encourages trafficking? Of course, of course. It's a free zone at this moment when you're a bit a smart guy to import hash or to trade hash. And you will not be caught because the priority of the justice is not hash. Who do you think's making the money from this trade? I would say almost everybody, from the start to the end. في المغرب يستطيع الفلاحون أن يزرعوا القنب، ولكن لا يمكن تصديره. وفي هولندا تستطيع المقاهي بيع الحشيش، ولكنها لا تستطيع استيراده. إنها فوضى من الناحية القانونية، ويبدو لي أن قانون العرض والطلب يتم تجاهله، والطلب على القنب هائل. إذن كيف يصل المخدر إلى هنا بالضبط؟ حاولت لأسابيع اللقاء بمهرب، شخص يستطيع أن يخبرني كيف تحصل المقاهي الهولندية على الحشيش المغربي. وأخيراً تلقيت مكالمة هاتفية، ورتبنا اللقاء في اليوم التالي. قطعت في رحلتي 150 كيلومتراً إلى الجنوب من أمستردام، إلى أنتفيرب، ثاني أكبر ميناء في أوروبا. كان بول ماير يهرب المخدرات على نطاق واسع، ول10 سنوات أدار عملية تهريب سميت عصابة 700 مليون، فتلك كانت قيمة المخدرات. انتهت العملية بشكل سيء، ولكنه غير نادم. Smuggling is, for me, the most beautiful job that you can find. I miss it every day. I miss it every day. Why? Because it was a beautiful time. Eh? Exciting. Everything. It's related to money, girls, parties, everything. Don't forget, every 5-6 weeks we win 750,000 euro till 1 million euro. So that was a very nice time for a very long period. And then one day they put me in prison in Thailand with a chain, and then you start to think. في عام 2007 ألقي القبض على بول في بانكوك، ومكث في سجن تايلاندي لعدة أشهر قبل إعادته إلى بلجيكا لإتمام عقوبته بالسجن ل12 عاماً.
At the height of your business, how much hash were you moving through these ports? Every 5 weeks, between 18 and 20 tons. 20 tons? Yeah. And that was all from Morocco? Everything was coming from Morocco, yeah. You can load, in a 40-foot container, you can load 20 tons. But we have pipes, and these pipes you can put exactly 1,000 kilo inside. So 20 pipes, 18 pipes. So I calculate in that way always, and then we mix it a little bit with scrap. What's the journey of the hash? It's coming from the mountains, and on that moment it's going to a little place in the neighborhood of Casablanca, and then it's going to Portugal, and from Portugal it's going on a boat to Antwerp. And this traffic is approximately 5 days, and that's very quick. So the risk that there's information coming from Morocco to here, the police don't have the time, the customs don't have the time to organize something. With those countless shipments, did you ever have a problem? No, the problem in Morocco, I've never seen a problem in Morocco. That means they are well organized and there are high people involved, otherwise it's impossible to do that. You must pay people, you must, when you want to do this kind of things, and to be 100% sure. This very big port. Every truck is coming in and they don't have the capacity to check a lot of containers. كما شرح بول، تأمر الجمارك أي حاوية مشكوك بأمرها بالمرور عبر جهاز المسح. وأمام وكالة الشحن 24 ساعة لتنفيذ الأمر، وإلا تغرم الوكالة. When there is something inside from 20, 30, 40, 50 million, yeah, so you're not happy to go to the scanner because maybe they see something. Right. Now, the penalty when you don't go, it's 1,250 euro. It's an easy choice. Yeah. You don't go to the scanner. The shipping agents, so the companies with all the boats, they are very strong. Because they say, when my container is not in time with the client, I lose my client, the client is not paying, and I go to another port. Now, and Antwerp don't want to lose big clients. كان بول ماير منغمساً في التهريب على نطاق واسع. يعتقد كثيرون أن القنب مخدر غير ضار نسبياً. في الحقيقة إنها تجارة ذات علاقات فتاكة، أولها الكوكايين وغسيل الأموال وتهريب البشر. حان وقت عودتي إلى المغرب. أخبرني بول أن شحناته بدأت رحلتها هنا في الدار البيضاء، 3000 كيلومتر إلى الجنوب من أنتفيرب. إنها آخر محطة لي على طريق تعقب الحشيش. ادعى بول بأنه يدفع لمسؤولين مغاربة كبار لمساعدته في شحن كميات هائلة من المخدرات. Paul said he was moving 18 to 20 tons of hash through here every 4 to 5 weeks. Looking at it, it looks secure, it looks modern, and in a way it looks more closed off and secure than Antwerp port. كنت على وشك الاستمرار عندما اعترضتنا الشرطة. Oh, you've got the security national straight away. Yeah. Even now. واضح. أعطينا البطاقة ديالك. شكون تمثل؟ اعتراض الشرطة مفهوم، فمن الواضح أن المكان حساس. لم نتمكن من التصوير في الداخل، ولذا فلا نعرف إذا تم فحص الحاويات أو كيف تم ذلك. ولكن شهد بول في محكمة بلجيكية بأنه جلب كميات هائلة وبانتظام من هذا الميناء. أقترب من نهاية رحلتي. بعد كل ما رأيته يصعب علي الحكم على جدية السلطات المغربية في مكافحة هذه التجارة. أنا هنا للقاء عبد الحق خيام، رئيس وحدة مكافحة الجرائم المنظمة. إنه أهم ضابط مكافحة مخدرات في المغرب، وأكثر من يحظى بالحراسة المشددة. ذكرت له ادعاءات بول. كل شيء يراقب حاليا في داخل المملكة المغربية وعبر حدودها كاملة، عبر الحدود. أظن على أنها تصريح مبالغ فيه بزاف، مبالغ فيه، لا يمكن. لكن هذا لا يعني على أن تمرير كميات من حين لآخر
بطرق يعني تقول الاغلبيه يتم اجهاضها في الحدود ديال من طرف المصالح الامنيه في الحدود ديال المملكه المغربيه طبقا للقانون. فبالنسبه لنا احنا جريمه كيف جميع الجرائم، القانون موجود باش انه يعاقب اي واحد كان له نشاط في التهريب الدولي للمخدرات. إذن ما الذي تفعله السلطات المغربية بشأن المهربين الكبار؟ فهنا فين كاين الاختلاف، فيجب ان نعلم على ان الشبكات التي تنشط في تهريب الدولي ديال مخدر الشراء فهي شبكات مهيكله وبالخارج، ليس بداخل المملكه المغربيه، فهي بالخارج. وها أنا يقال لي من جديد إن مصدر مشكلة القنب تكمن في مكان آخر. كل مسؤول يقول إن المشكلة مسؤولية شخص آخر، مما يثير السخرية أمام الحاجة لتعاون دولي. يغض المغاربة الطرف بينما تمارس الشرطة الإسبانية تكتيكات عسكرية، ويلجأ الهولنديون إلى الإجازة القانونية الجزئية، وهذا لا ينسجم مع سياسة متناسقة وذات مصداقية. يتزايد الطلب الأوروبي على القنب، وحقول هائلة من النباتات المعدلة وراثياً تلبي ذلك الطلب. الفلاحون يكافحون للعيش، ومن يثرون من الحشيش المغربي هم أفراد العصابات ومسؤولون فاسدون. لابد أن تكون هناك طريقة أفضل.